بس استاذ ايمن، مندل يا كريم. اوه شو بس تكون قاعدين لساتك محتفظ بحيويه صوتك. مندل يا كريم الغربي على فكرة. هذا هو. لا حلوة حلوة بالتاريخ، اعطيه اعطيه. ما بعرف ايقاع بس ايقاع ورطك. بتعرف تمام اني انا بصدق بصدق هو يعني قريب انا فايت فيه والله حبيبي. انا بقول لك هلا مندل يا كريم موجودة موجودة؟ لا نحن ما اخذناها لانه توقعنا انه حضرتك تنحرج. يلا يلا صعب. سلام صعب كريم الغربي. يلا ايوه قوي معي قوي ايوه يلا يلا شو مصمم حبيبي.